أو تحت الكلمة التي سأقولها الآن خطين: المصريات حتى المحجبات وقفنا حوالي الكنائس في ليلة عيد الميلاد القبطي الأرثوذكسي وقالوا: نحن دروع بشرية لحماية هذه الكنائس. هذا موقف واضح من مصر. رأينا شيخ الأزهر، رأينا مفتي مصر، رأينا وزير الأوقاف يذهبون إلى الكنيسة، ورأينا البابا يستقبلهم ويرحب بهم بشكل واضح جلي. رأينا أمامنا كيف أن مصر جميعها، نخب مصر الكبرى السياسية والثقافية وحتى الدينية، ذهبت إلى الكنيسة في ليلة عيد الميلاد. تحولت البرامج الإعلامية المصرية كلها إلى الكاتدرائية. إذا هناك موقف واضح في مصر. في العراق وقف العراقيون المسلمون الذين هم حقا مسلمون ضد الذي حصل في الكنيسة. ولا أريد أن أطيل أكثر لأن هناك حوار، لكن أختم بجزئية مهمة. أو تحت الكلمة التي سأقولها الآن خطين: المصريات حتى المحجبات وقفنا حوالي الكنائس في ليلة عيد الميلاد القبطي الأرثوذكسي وقالوا: نحن دروع بشرية لحماية هذه الكنائس. هذا موقف واضح من مصر. رأينا شيخ الأزهر، رأينا مفتي مصر، رأينا وزير الأوقاف يذهبون إلى الكنيسة، ورأينا البابا يستقبلهم ويرحب بهم بشكل واضح جلي. رأينا أمامنا كيف أن مصر جميعها، نخب مصر الكبرى السياسية والثقافية وحتى الدينية، ذهبت إلى الكنيسة في ليلة عيد الميلاد. تحولت البرامج الإعلامية المصرية كلها إلى الكاتدرائية. إذا هناك موقف واضح في مصر. في العراق وقف العراقيون المسلمون الذين هم حقا مسلمون ضد الذي حصل في الكنيسة. ولا أريد أن أطيل أكثر لأن هناك حوار، لكن أختم بجزئية مهمة.